تعالي. وشو؟ اكلت دوريتوس. هلا رح نقسمه، واللي بده يخلص كميته اول واحد انا الكرش رح ياخذ جائزة. أفرض عليكم لا سوف. طلو طلو، انا والله ده جن. يلا نبلش. واحد، اثنين، ثلاثة. يلا نبلش. ايديك ورا، ايديك ورا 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 ورا. ها. اللي بخلص كميته قبل رح ياخذ جائزة. مفاجأة مفاجأة، اللي بخلص الكمية. أنا وإن شاء الله نتحمس. مفاجأة. بس ما طلعت مفاجأة. افتحوا معنا. ها في مفاجأة، بس تاكل تخلص كميتها تاخذ مفاجأة. حلوة. أكيد السيارة. اوه حدي حدي. باخذكم كلكم. ابوه. بابا ممنوع ولا ولا. مي مي مي. باي. أنا ما باكل الدوريتوس الحظ. لا ما في، لأنه كله. واو لقمان لو طبي. لا لا ممنوع ممنوع ممنوع. ايديك ورا ظهرك، ايديك ورا ظهرك. كلنا عبد الناطق. ايوه ما تنقي، بتطلع لك حدي، بتتحدى، بتطلع لك ايش من تطلع لك بدك تاكل هيك. اللهم صل. بحب هذا الشيء، أنا بحب هذا الشيء. انا ما بقى، انا عاد بدي اخسر. انت؟ انا لسه بناكل سنون. لسه بناكل سنينة؟ بابا شلون تقطول؟ شلون تقطول؟ تعال ايش عم تعمل؟ قرب لك الكرسي. يلا يلا. انت انا خسرت، ما بقى اقدر. انت الحكم. انا الحكم بينك وبين احمد. انا الحكم بين عبودي وبين احمد، واللي بده يخلص كميته قبل راح ياخذ شو؟ جائزة. تعرف السيارة؟ مفاجأة. أنا بدي السيارة. مفاجأة، أنا ما بقيت أقدر. يا شباب قبل ما نكمل حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. شبعت أحمد؟ لا. تخسر. لا. تمام. لا لا بس عليه فتح. الكمية بس ما يكون انه تعملنا دقايق وما ثواني. بعطيكم 5 دقائق. 5 دقايق؟ 5 دقائق. تمام قبلين بس بتحطوهن قدامنا. اللي بده يخلص كميته. تمام؟ انا اللي بده يخلص كميته راح اعطي جائزة. تمام؟ لا. ها نبلش؟ ايه. 5 دقائق معكم. ايه يلا 1 2 3. يلا وهي لا. هي الدقايق. 1 2 3. لا. 20 ثانية، 20، يلا 22، 23. اشوف. يلا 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 يلا. ها. هاي على الكاميرا، هاي على الكاميرا. اهو. 3. ها. لا. لسه في، هي 5 دقايق لسه في عنكم، لسه 40 ثانية صار. ثواني. ما ما ما. ما بصير تغش، لا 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 لا، ممنوع ممنوع. كميتها 5 دقائق، خلصتها خلصتها بتاخذ الجائزة، ما خلصتها خالصين، ممنوع. يلا. لك المي. تعرف شو اللي بحمسنا؟ انه بسرعة. يلا. صار دقيقتين ونص احمد. احمد دقيقتين ونص. ضل شيء ها، صار عد التنازلي، صار عد التنازلي. بس والله تبعته ليش كأنه انت قلت لي نفس الشيء. لا. يلا يلا. سحبت. سحبت؟ خسرت. يلا عبودي سحبت؟ ما ضل شيء ها. 57 58 59 خالصين. 5 دقائق، 5 دقائق. انت رح تطلب العقاب لحماده. ايش هو العقاب؟ لا عنكبوت نحطه في بمزح. هذا ايش هو عقابه؟ غني. عقابه يغني، غني. ايش لا غني؟ ليش؟ غني. انت مو احمد؟ صوتي احمد شيء. إيه، في احمد تلاوي، غني لتلاوي. مين هذا؟ يا يا لا غني له. غني له. شو مين هذا؟ انت شو الغنية اللي بدك اياها؟ شامي. يا حبيبي يا حبيبي. للشامي؟ ايه غني. يلا. ايه. ايه طيب انا غني شامي الشامي، غنية الشامي. السلام عليكم. عليكم السلام. اصبر. فتحت فيه الحلو. ليه؟ احمد الخسر، انا الجائزة. اعمل له للشامي؟ انا المندوب الحمراء. مو يغني له للشامي؟ ليش ما سحبتوا لي قلتوا لي في غني بطاطا للشامي. وبيبسي؟ غني للشامي. يلا. بس تحديات الكفوف واللبن الطرج تصيحوا لي على البطاطا نفسيكم. يلا. هذا شامي بندورة. لك قول يلا. عن جد هلا لا اغني عن بندورة والشامي ولا بس بندورة؟ لا بس شامي. شامي بندورة؟ لا ده شامي شامي، غنية الشامي. بس بندورة. يلا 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 المندورة بس بلا شامي. انت رقص، انت رقص. يلا يلا. انا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضراء، لكن بتريد تشبع تصير خدود حمراء، تصير خدودي حمراء. انا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضراء. قام الدب لا يرقص، قام الدب لا يرقص. حلو. البندورة الحمراء وخلصناها. لو عجبكم الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. بيب.